الإخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير، مزيانين؟ نتمنى إن شاء الله يا ربي تكونوا في أحسن الأحوال. الطريقة ديال الطريبشات هذه، الطريقة ديالهم كيفاش كيتخدموا. ملي كتساليهم كتدخل البومبا. الطريقة هذه طريقة سهلة. من بعد الإخوان كتخرجوهم بهذه الطريقة هذه. من بعد كتجيب القطن ولا l'éponge بحال هاد الطريقة هذه. أنا كندير غير l'éponge. l'éponge هي اللي كتخلي ديك البلاصة اللي كتخدم هاد الطريبشة، كتخلي لك البونجا الفرصة فاش تحشي وكتزيد يعني ترجع. يعني كما كتلاحظوا بهاد الطريقة، ملي كندير لها البونجا يعني كنوقفوها مرة كتجي واقفة حتى البونجا، يعني خصك تورك عليها مزيان باش كتسمى تحبس البليصة ديالها. ضروري كتبقى تورك، في الأخر كدير ال finition ديالك بهاد الطريقة هادي. وهادي راه درتها الإخوان بالطراسن على دارة، ماشي على دارة ونص، باش يعني كاين اللي كيديرها على دارة ونص، كل واحد وكيفاش. من هنا الإخوان ملي كنساليو كنطانديوها مزيان أولا القطن، يعني كاين اللي كيستعمل القطن. هادي الزويقة غير كتجي على الراندة، رشيمة خفيفة وكتجي زوينة بهاد الطريقة هادي. وهاد الطريبشات كيجيو غير في هاد الدورة ديال التصيبة. دائما حط التصيبة ديالك، كتحط الطريبشة ديالك وكتقدها في البلاصة ديالها، عاد كندخل اليبرة من التحت باش ما تجيش قايصة، ما كتجيش باينة على الثوب بأن الخيط كيعيب الثوب بهاد الطريقة هادي. ضروري الإخوان اليبرة خصكم تأكدوا منها فين تخرج، يعني اليبرة خصها تخرج لنا في الطرسان الأخراني ديال الطربوش بهاد الطريقة هادي. الإخوان ضروري خصكم تجيو تدخلوا، يعني تأكد حتى كتأكد بأن اليبرة خرجت في البلاصة ديالها، عاد كتمشي معاها بهاد الطريقة هادي. دابا الإخوان واخا كتورك عليها يعني بصبعانك من الفوق، يعني ما كد كما كتلاحظوا، الا بانت لكم شي بنيجة حاولوا تدخلوها بهاد الطريقة هادي، ودائما ضربوا طلعي في الطرسان التحتاني فقط، غير في الطرسان التحتاني، واليبرة فيما خرجت كترجعها بهاد الطريقة هادي. ساهلة، يعني الطريقة ساهلة، ماشي زعما شي حاجة هاكا بهاد الطريقة هادي. هيا الإخوان ما تفوتوش الدورة التحتانية، يعني الدورة التحتانية بوحدها اللي تجيبو فيها الدورة هادي، اللي تجيبو فيها يعني اللي تضربو فيها، ما تضربوش في الدورة الثانية، خاص في الدورة الأولى بهاد الطريقة هادي. كتضربو غير في النص ديال الطرسان، وما كتسالي الإخوان كدور معاها، كضربة ضربة ضربة حتى كتسالي. ملي كتسالي الإخوان كتحاول ما أمكن تختم الضربة الأخرى، يعني تجيبها حتى كتوصل مما بديتي، يعني مما بديتي كتسالي. ملي كتسالي الإخوان كتطلع الإبرة ديالك الفوق، كتحاول تهبطها لتحت باش تجيك الترتيقة ديالك مزيانة، وتجي يعني كتجي تا ديك الطريبشة كتحاول تحكمها. وهنا الإخوان داك البنيجات كتحاول تضرب عليهم بالإبرة باش الطربوش ديالنا يوقف مزيان ويجي عاطي المنظر. وهذه راه في الراندة الإخوان، وهي كيفاش جاتنا البليطة ديالنا كما كتلاحظوا. شكرا لكم الإخوان بزاف على المتابعة وعلى الاشتراك، واللي يعجبو المحتوى يديرنا واحد الاشتراك. هيا كيفاش كتجي الإخوان، وشكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم، وشكرا والله يسهل على الجميع. تحياتي لكم.